الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك وفقيم برهانك، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد الخلق والبشر، ما اتصلت عين بنظر أو سمعت أذن بخبر. اللهم فصل وسلم وبارك عليه كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون، وصل عليه في الأولين والآخرين أكثر وأفضل وأزكى ما صليت على أحد من خلقك، وأحينا اللهم على سنته وأمتنا على ملته، واحشرنا في زمرته مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. وارض اللهم عن آله الأطهار وأصحابه الأبرار ومن تبعهم واقتفى أثرهم من الأتباع والأخيار، خصوصا عن الفقهاء والمحدثين الخيار الذين حفظوا السنة النبوية والشريعة المحمدية. عني وجميع طلاب الحديث الشريف حدثنا وأجازنا فضيلة الشيخ المفتي أبو القاسم النعماني مدير الجامعة العريقة، حفظه الله تعالى ورعاه وأدام حفظه إلى يوم التناد، إجازة صحيحة بشرط الضبط والإتقان، وألا نخالف الكتاب والسنة، وأن تكون معتصمين بعقيدة أهل السنة والجماعة، ونكون على حرز كامل من الشرك والبدعة والخرافات والتقاليد الجاهلية. نسأل الله العظيم أن يرزقنا الإخلاص والقبول، إنه ميسر لكل عسير، وهو على ما يشاء قدير، وبالإجابة جدير. قال حدثنا الشيخ فخر المحدثين فخر الدين المرادباني قال حدثنا شيخ الهند محمود حسن الديوبندي قال حدثنا الإمام الرباني حجة الإسلام محمد قاسم النانوتبي قال أخبرنا الشيخ والشاه عبد الغني المجدد الدهلوي قال أخبرنا الشيخ أبو سليمان إسحاق بن أفضل الدهلوي قال أخبرنا الشيخ عبد العزيز بن ولي الله أحمد بن عبد الرحيم الدهلوي قال أخبرنا مسلم الهند الإمام ولي الله أحمد بن عبد الرحيم الدهلوي قال أخبرنا الشيخ أبو الطاهر محمد بن إبراهيم بن الحسن الكردي قال أخبرنا والد الشيخ أبو إسحاق شهاب الدين إبراهيم بن الحسن الكردي قال أخبرنا أبو إسحاق صفي الدين أحمد بن محمد بن يونس الدجاني الخشاشي قال أخبرنا أبو المواهب أحمد بن علي بن عبد القدوس الشنابي قال أخبرنا العلامة شمس الدين محمد بن شهاب الدين أحمد بن حمزة الرملي عن شيخ الإسلام زين الدين زكريا بن محمد بن أبي يحيى الأنصاري قال قرأت على الشيخ الإمام الهمام الحافظ أبي الفضل شهاب الدين أحمد بن علي بن حجر الأسقلاني عن الشيخ إبراهيم بن أحمد بن عبد الواحد التنوخي عن ابن العباس أحمد بن أبي طالب الحجاني عن أبي علي السراج الحسين بن المبارك الزبيدي عن الشيخ أبي الوقت عبد الأول بن عيسى بن شعيب السجزي الهرمي عن الشيخ أبي الحسن عبد الرحمن بن محمد بن مظفر الداودي عن الشيخ أبي محمد عبد الله بن أحمد السرخسي عن الشيخ أبي عبد الله محمد بن يوسف بن مطر بن صالح بن بشر الكربلي عن مؤلف الكتاب أمين المؤمنين في الحديث الحافظ القدوة الحجة الرحلة رئيس المحدثين في القديم والحديث سند الحفاظ أبي عبد الله